فين عمرنا حنا والجزائريين كنا خوت؟ فين عمرنا كنا خوت؟ حنا واحد، حنا شعب واحد. حنا هاد الكلمة ديال خوت بالعكس قليله في حقنا، ما خصنا عيب نقولوا حنا خوت، حنا راه واحد، حنا شعب واحد. فبركه من التكليخ ومن من من, من الاستغباء والاستحمار ديال الشعوب، لان الوطن ما مذكورش في كتاب الله سبحانه وتعالى، الحدود ما مذكوراش في القران. هاد الحدود وهاد الوطن وهاد الشيء بنادم اللي دارهم، بنادم ماشي الله عز وجل اللي دارهم. اذا فاحنا شعب واحد وما خاصش يكون بيناتنا هاد الصراعات وهاد الخلافات وهاد الشيء. وشكون اللي دار هاد الشيء كامل؟ دارتو الصحافة الصفراء وداروه هاد ربعه الزليجيه وهادوك اللي كتقول لهم انتم الكراغيله ولا شنو هما، لان الشعب الجزائري راه الغالبية فيهم كيبغي الشعب المغربي وكيموت على الشعب المغربي، والشعب المغربي كذلك الغالبية فينا حنا كنبغيو الجزائريين وكنموتوا عليهم وكضربنا النفس عليهم كما كتضربهم هما النفس علينا. فبارك من هاد خلق الفتنة، وبارك من هاد القوالب السياسية اللي كديروا، لان هادشي هذا شكون اللي كيطيح في الفخ ديالو؟ كيطيح في الفخ ديالو غير دوك الناس اللي هما عقلهم على قدهم، هما اللي كيمشيو مع ذاك التيار. اما بحالي انا ولا بحال الناس اللي هما مثقفين والناس اللي هما واعيين وعي سياسي وكيفكروا مزيان، ما كان حنا كنمشيو ضد هذا التيار هذا. حنا مثلا ما عندناش دي قضية ديال الريح اللي جاي يدينا، OK. اذا فانا كنقول وكنعاود نقول حنا والجزائريين شعب واحد وغنبقاو شعب واحد، وتحية المغرب وتحية الجزائر. السلام عليكم.